وان شاء الله من عز لعز. آمين. ومن نصر لنصر، من فرحه لفرحه اكبر، وبدي حجه من رب العالمين طالبته منك. تحية من القلب لولي العهد السيد محمد بن سلمان. لك شكرا كثير، شكرا عمي ترامب، لك على راسي حارتك. مرحبا. اهلين، كيفك؟ الله يعطيك العافية يا رب. الله يعافيك. اليوم بدنا كلمة من القلب لمحمد بن سلمان. من القلب ومن الروح ومن جوارح كلها، الله يعطيك الف عافية ويسلم هالايدين، وان شاء الله من عز لعز. آمين. ومن نصر لنصر، من فرحه لفرحه اكبر، وبدي حجه من رب العالمين طالبته منك. امين يا رب، الله يطعمنا الحجة سوا. امين امين يا رب. بدي هالحجه السنة ان شاء الله هاي يكون على جبل عرفه، السنة هاي الحج هذا يكون على جبل عرفه ان شاء الله. هاي بدي اياها من رب العالمين ومنك. ان شاء الله. ان شاء الله. الله سبحانه وتعالى يطول بعمره ويديمه للسعودية ولكل الأمة العربية. آمين. وألف شكر، ألف شكر له من الشعب العربي السوري خاصة. تحية من القلب لولي العهد السيد محمد بن سلمان. والله بنتشكره كثير على هي الواسطة اللي عملنا إياها، وبنحيي السعودية كلياتها صراحة، ووقفته جدا جدا حلوة، وبنتشكره من القلب مرة تانية و تعجز الكلمات عن الوصف صراحة. نشكر من القلب، من القلب ومن قلب سوريا الحبيبة ومن قلب الشام، الشام الحبيبة، إلى ولي العهد السعودي محمد بن سلمان، طول الله بعمره وبعمر السيد الرئيس أحمد الشرع وما حوله. عمي ترامب. وعم ترامب هذا بالنص، لأنه هذول اثنين هو الوردة النص الكويسة. أنا بتشكر ولي العهد محمد بن سلمان على تشجيعه وعلى وقفته مع الشعب السوري، بأنه كان هو واسطة ووسيلة ليقنع ترامب. فبتشكره وبعطيه ألف شكر له، لأنه بسببه فكت العقوبات، والشعب السوري هلأ في طريق التطور والتقدم. كلمة من قلبك لعمو ترامب. ترامب لك شكرا كثير، شكرا عمي ترامب، لك على راسي حارتك. على راسي حارتك انت، يخليك على عيني. مو كريستيانو عمكن، ترامب عمكن. صار ترامب. لكن ترامب عم العالم. عم العالم كله. بنقول له شكرا كثير. شكرا كثير، واحلى ترامب بالعالم. كلمة من القلب لعمو ترامب. شو بدي اقول له؟ شو بدك تقول له؟ شو ما عرفني؟ شو ما عرفني؟ ما طالع مني حكي انا. ركز. كلمة؟ كلمة. شو ما عرفني؟ ما مبينة يا خيو. لا لا، عم في شيء عم فينا نقول له شكرا بنحبك. شكرا بنحبك على راسي. يعني نحن بنشكره كثير على انه شال العقوبات عن سوريا، هذا بفضل الله طبعا عز وجل. انما الفضل بيعود لنا نحن كشعب، نحن كشعب سوري قاوم كثير وتحمل كثير، وشعب عظيم، شعب جبار. وتحية كبيرة من القلب لأحمد الشرع. الله يخلي لنا اياه ويحملنا الرئيس أحمد الشرع. آمين يا رب. في تسمعنا شيء لعمو؟ شكرا. شو بدنا نقول له؟ اللي بدكم اياه. اللي بدك اياه، بس دق له دقتين قول له احلى عمي ترامب. يلا يلا. أنا ما في داعي. هي اهداء، اهداء لعمي ترامب. الله يخلينا. بنحبك كثير، شكرا بنحبك كثير. دخيل ربه. الله يسلمنا اياه ويخلي لنا اياه ويهديه، زبطنا الامور وتشكلت الامور كلها. زبطت الامور وتشكلست. الحمد لله. دخيل اللي خلقه ما في منه. ما في منه. ما في منه. تشكلست الامور على 24.